الصومال قبل 100 سنة كانت أغنى دولة في أفريقيا. قبل 100 سنة كان الصومال في الفترة ذيك يتصدقون على أهل الجزيرة العربية، حتى أنه حصل للأسف مجاعة في المدينة وقل فيها الطعام. من أنقذ المدينة؟ رجال الصومال. ووصلتني قائمة بأسماء المتبرعين بالذهب من الصومال لأهالي المدينة، ومكتوب تبرعات إخواننا التجار في الصومال، وكانت مملكة، لأهالي المدينة المنورة كذا وكذا وكذا من الذهب، وكذا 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 من الغنم، وكذا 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 من الطعام. كل ذلك جاء من الصومال إلى المدينة، واليوم الصومال تحتاج، وأهل المدينة الحمد لله. أهل الحجاز مرت عليهم فترة كانوا يأخذون من مصر، كان أهل مصر يتبرعون على أهل الحجاز، بل كان يأتي الخير من الهند. الهند الآن اللي عندنا عامل في الشوارع، كانت الهند مملكة، وكان يمشي الناس من هنا إلى الهند من أجل أن يأتوا بالمال، وتلك الأيام نداولها. لبنان كانت من أغنى الدول العربية، وكانت من مثل سبأ الفواكه وكل ما يخطر على بالك. وأول دولة تعلم أبناؤها وظهرت في المطابع بيروت لبنان، الكتب الأولى كلها بيروت لبنان بيروت لبنان. وما شكروا النعمة وقامت